البربر سكان شمال إفريقيا الأصليون، لهم تاريخ غني وعريق يمتد إلى ما قبل وصول الإسلام بآلاف السنين. كانوا منظمين في قبائل لكل منها عاداتها وتقاليدها الخاصة. عرفوا بصلابتهم واستقلالهم الشديد، وقاوموا بنجاح العديد من محاولات الغزو، بما في ذلك تلك التي قام بها الرومان والبيزنطيون. كان البربر مزارعين وتجارا وحرفيين مهرة، وعلى الرغم من انقساماتهم القبلية إلا أنهم شاركوا لغة وتراثا ثقافيا مشتركا، مما كان بمثابة قوة موحدا لهم. كان لوصول الإسلام في القرن السابع الميلادي نقطة تحول في تاريخ البربر، حيث بشر بعصر جديد من التبادل الثقافي والتحول. في قلب شبه الجزيرة العربية كان تحول روحي عميق يحدث مع ظهور الإسلام في القرن السابع الميلادي. تلقى النبي محمد المولود في مكة وحيا إلهيا شكل أساس القرآن الكريم، الكتاب المقدس للإسلام. دعا الإسلام إلى التوحيد، مؤكدا على عبادة إله واحد هو الله. انتشر الدين الجديد بسرعة في جميع أنحاء شبه الجزيرة العربية، موحد القبائل العربية المتباينة تحت رايته. في غضون بضعة عقود أقاموا إمبراطورية إسلامية واسعة تمتد من إسبانيا في الغرب إلى نهر السند في الشرق. أتاح هذا التوسع السريع لهم التواصل مع ثقافات وحضارات متنوعة، بما في ذلك البربر في شمال إفريقيا. بدأ الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا المعروف بالمغرب في منتصف القرن السابع الميلادي. بدافع من مزيج من الحماس الدينية والاعتبارات الاستراتيجية، عبرت الجيوش الإسلامية بقيادة قادة عسكريين موهوبين شبه جزيرة سيناء ودخلت مصر. من مصر تقدمت الجيوش الإسلامية غرباً على طول ساحل شمال إفريقيا. قاوم البربر المعتادون على استقلالهم التقدم العربي بشراسة، كما شكلت تضاريس شمال إفريقيا الوعرة بكثبانها الجبلية الشاسعة تحديات كبيرة للجيوش الغازية. اتسمت المواجهات الأولى بين العرب المسلمين والقبائل البربرية بالصراع والمقاومة. لم يكن من السهل إخضاع البربر المعروفين بثقافة المحاربين واستقلالهم الشديد. لقد اعتبروا الغزاة العرب تهديداً لطريقة حياتهم التقليدية واستقلالهم الذاتي. استخدم البربر الفرسان والتكتيكيون المهرة حرب العصابات، مستخدمين معرفتهم بالمنطقة لصالحهم. وعلى الرغم من نجاحاتهم الأولية، سرعان ما أدرك العرب أن غزو المغرب سيتطلب أكثر من مجرد القوة العسكرية. لقد أدركوا الحاجة إلى فهم الديناميكيات الاجتماعية والسياسية المعقدة في المنطقة والتكيف معها. المحطة الخامسة، معركة تلمسان، نقطة تحول. كانت معركة تلمسان التي دارت رحاها عام 708 ميلادية بالقرب من مدينة تلمسان في الجزائر الحالية من أهم المواجهات بين العرب والبربر. واجهت القوات العربية بقيادة موسى بن نصير جيشا بربريا هائلا بقيادة الكاهنة، ملكة بربرية أسطورية. قامت الكاهنة وهي قائدة عسكرية ماهرة وشخصية موحدة للقبائل البربرية بحشد جيش كبير لمقاومة التقدم العربي. وعلى الرغم من نجاحاتها الأولية، هزمت قوات الكاهنة في النهاية وقتلت هي نفسها في المعركة. أبرزت معركة تلمسان على الرغم من كونها انتصارا للعرب مرونة وقدرات البربر العسكرية، كم أثبتت العدو المغربي بيونا طويل وشاق. المحطة السادسة، تحول تدريجي من الصراع إلى التعايش. بعد فترة الصراع الأولية بدأت العلاقة بين البربر والعرب في التطور. كان أحد العوامل الحاسمة هو الإيمان المشترك بالتوحيد. تبنى العرب مدركين أن التحولات القسرية تأتي بنتائج عكسية، نهجا أكثر تسامحا، مما سمح للبربر باعتناق الإسلام تدريجيا بوتيرتهم الخاصة. كان الزواج بين العرب والبربر عاملا مهما آخر. عزز هذا الاختلاط بين الثقافات التفاهم وكسر الحواجز الاجتماعية. علاوة على ذلك، وجد مفهوم المساواة الإسلامي
الذي تجاوز الانقسامات القبلية والعرقية صدى لدى العديد من البربر الذين عانوا من التقسيم الطبقي في ظل الحكام السابقين. المحطة السابعة: البربر والفتح الإسلامي، طريق ذو اتجاهين. لم يكن الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا أحادي الجانب، فقد لعب البربر الذين لم يكونوا متلقين سلبيين للثقافة الإسلامية دورا نشطا في تشكيل مسار التاريخ الإسلامي. برز العديد من العلماء البربر في مختلف مجالات العلوم الإسلامية مثل التفسير والفقه واللغة. لقد لعبوا دورا حاسما في نقل المعرفة الإسلامية إلى أجزاء أخرى من العالم. علاوة على ذلك، قدم البربر مساهمات كبيرة في التوسع العسكري للإمبراطورية الإسلامية. المحطة الثامنة: انتشار العلم والثقافة الإسلامية. بشر ظهور الإسلام في شمال إفريقيا بعصر جديد من الازدهار الفكري والثقافي، وتم بناء المساجد وهي مراكز للتعليم الديني في المدن والبلدات في جميع أنحاء المنطقة. وأصبحت اللغة العربية لغة القرآن الكريم، لغة الإدارة والعلوم والتجارة. أتقن العلماء البربر اللغة العربية وقدموا مساهمات كبيرة في الأدب والشعر والفلسفة العربية. وأدى التركيز الإسلامي على التعليم بغض النظر عن الوضع الاجتماعي إلى إنشاء المدارس التي وفرت التعليم للأولاد والبنات على حد سواء. المحطة التاسعة: إرث اعتناق البربر للإسلام، اندماج الثقافات. كان اعتناق البربر للإسلام عملية تدريجية، ولكنها كانت عملية تحويلية أدت إلى اندماج فريد للثقافات. أصبحت المعتقدات والممارسات الإسلامية متشابكة مع التقاليد البربرية القائمة، مما أدى إلى تكوين هوية إسلامية مميزة لشمال إفريقيا. يتضح هذا المزيج من التقاليد العربية والبربرية في عمارة شمال إفريقيا ومطبخها وموسيقاها، التي تظهر مزيجا من العناصر الإسلامية والتي سبقت الإسلام. كما لعب البربر دورا حاسما في الحفاظ على المعرفة والتقاليد الإسلامية ونقلها. المحطة العاشرة: الإرث الدائم، تأثير البربر على التاريخ الإسلامي. يمتد تأثير البربر على التاريخ الإسلامي إلى ما هو أبعد من شمال إفريقيا. عبرت الجيوش البربرية بقيادة القائد الأسطوري طارق بن زياد مضيق جبل طارق عام 711 ميلادية، وغزت معظم شبه الجزيرة الإيبيرية، مؤسسة الحكم الإسلامي الذي استمر لعدة قرون. ساهمت براعة البربر العسكرية ومهاراتهم الإدارية بشكل كبير في إرساء الحكم الإسلامي في إسبانيا وتوطيده. كما لعبوا دورا حاسما في نقل الثقافة والعلوم الإسلامية إلى أوروبا، مما أثر على مجالات مثل الهندسة المعمارية وعلم الفلك والرياضيات والفلسفة. المحطة 11: الخاتمة، نسيج من الثقافات. كان اللقاء بين الإسلام وشعب البربر في شمال إفريقيا عملية معقدة ومتعددة الأوجه شكلت مصير المنطقة. لقد كانت قصة صراع ومقاومة تلاها قبول تدريجي وتبادل ثقافي، وفي النهاية اندماج فريد بين التقاليد العربية والبربرية. اعتنق البربر الإسلام ولعبوا دورا حيويا في نشره، مع ترك بصمة لا تمحى على الحضارة الإسلامية. لا يزال إرث هذا اللقاء واضحا حتى اليوم في ثقافات شمال إفريقيا المتنوعة والنابضة بالحياة، حيث تتشابك المعتقدات والممارسات الإسلامية بشكل وثيق مع التقاليد البربرية. تعد قصة الفتح الإسلامي ورد فعل البربر دليلا على القوة الدائمة للتبادل الثقافي وإرث البربر الدائم في تشكيل مسار التاريخ.